كده بقى خلاص احلى واجمل والذ مسقعه هتاكلوها ان شاء الله. ولا لحمه ولا فراخ بقى ولا سمك. ولازم نغير ولازم نعرف ازاي ان احنا نمشي بيتنا، وازاي نمشي يوم بعد يوم كده. مره سمك، مره لحمه، مره فراخ، مره مسقعه، مره عجه، مره عدس. كله بيمشي يا جماعه، كله بيمشي في الزمن ده، لازم نظبط دنيتنا. بص الشكل فظيع طبعا بعد ما دخلت الفرن. بصوا بقى، بصوا السخونية، بصوا، بصوا تحفة. والبطاطس اهي مش مهرية ولا البتنجان ولا اي حاجة، والشكل جميل وتحفة. تمام. وكمان رز ابيض. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. ان شاء الله تجربوها الوصفة بالطريقة دي وهتعجبكم وهتبقى جميلة جدا. واتمنى ان انتم كل وصفاتي تعجبكم. ما تنسوناش بقى في التعليق والكومنت الحلو بتاعكم بقى واللايكات، واقول لكم مع السلامة في رعاية الله. والله تحفة، بالرغم ان حاطة الفلفل في النص بس حراقة نار، للي بيحب الحاجة سبايسي. في رعاية الله، مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. يا رب يجعل حياتكم كلها سعادة وهنا وافراح، اللهم امين يا رب. طبعا بقى ما تنسوناش بالتعليق والشير والكومنتات بتاعتكم الجميلة. وما تنسوش ان انتم اللايكات بتاعتكم الحلوة عشان يوصل لكم كل فيديو ان شاء الله انزله باذن الله. بصوا بقى، طبعا احنا هنعمل مسقعه بطريقه سهله وجميله جدا، وكمان بطريقه شيك ان احنا نقطع الخضار بطريقه حلوه قوي. تمام. طبعا احنا بنقطع البتنجان، في ناس بتقشره في ناس ما بتقشروش. انا بحب ان انا اقشره كده واسيب فيه حتت من القشر. تمام. نقشر البتنجان مع بعض وندردش مع بعض شوية. طبعا الأكل الشعبي ده حلو قوي وبيأكل بطريقة جميلة جدا. واللي ولادها مش بيحبوا البطاطس، أنا ولادي الاتنين مش بيحبوا البطاطس، فبضطر إن أنا أحطها لهم مثلا في أي أكل. يعني مثلا أحطها في المسقعة، أعملها محشية لحمة مفرومة علشان خاطر ياخدوا مثلا واحدة ولا حاجة، لأنها برضو فيها فيتامين ليهم. أعمل فيها أي وصفات. تمام. ان هما يرضوا ياكلوها، هما بياكلوها مهروسه بالشطه، انما ما بياكلوهاش صينيه مطبوخه خالص. ممكن ياكلوها كده. فانا طبعا بضطر ان انا احطها مثلا في مسقعه، في حاجات زي كده. تمام. طبعا احنا هنقشر البتنجان وهنقطعه وهنملحه بطريقه حلوه وسهله قوي. طبعا لو انت بتحبي تقطعيه بالطول براحتك، انا بحب اقطعه كده نصين علشان خاطر لما ولادي يجي ياخدوه مثلا على الرز او يجي ياكلوه بالعيش يبقى على قد اللقمه كده، ياخدوا الايه القطعه كده وخلاص. تمام كده. طبعا نقطعه بقى بطريقه زي ما انت حابه. حابه تجيبي البتنجانه الصغيره وتقطعيها ان هي تبقى على قد مثلا برضو الصينيه تبقى زي دي كده، عادي مفيش اي مشكله. طبعا انا اتعورت، ما تاخدوش في بالكم. هنحط الملح وننقع البتنجان في ملح ينزل كل ميته. على فكرة الملح مش كتير ولا حاجة، لأن الملح ده كله هينزل المية بتاعة البتنجان اللي هي بتبقى مرة فيه. تمام. وبعد كده هنبقى نقليه. يعني أنا هسيبه كام ساعة مثلا. يعني أنا قمت من النوم، أنا كنت جايباه مثلا قبليها بيوم، وقمت من النوم أول حاجة عملتها إن أنا أقطع البتنجان وأسيبه بالملح بتاعه ينزل شوية. تمام كده. أول حاجة بقى أنا هحط الزيت هنا. عبل الزيت ما يقدح معايا اكون انا قشرت البطاطس وقطعتها. هقشر البطاطس معاكم ونقطعها بطريقه حلوه وطريقه شيك وجميله قوي. طبعا انا عشان اتعورت مش قادره امسك السكينه تاني بصراحه، خايفه يعني. هو الواحد لما بيتعور بياخد هيبه كده من السكينه، وبعد كده عادي بقى بيرجع لها تاني يعني. اتمنى تكون فيديوهاتي خفيفه عليكم وتعجبكم ان شاء الله. طبعا احنا لازم ننوع في الاكل بتاعنا. طبعا مش هناكل لحمه وفراخ وسمك ومش عارف ايه. مفيش ميزانيه للكلام ده دلوقتي، فاحنا لازم نمشي مثلا
إحنا عملنا النهارده طبيخ وعملنا معاه لحمة وعملنا مش عارفة إيه، تاني يوم مثلًا نعمل شوية مكرونة جنبها بطاطس محمرة أو جنبها بيض، أو مكرونة بس على فكرة جنبها بتنجان مخلل وخلاص، أو نعمل طاجن مسقعة، أو نعمل طاجن عِجّة. والله أنا كنت عاملة عِجّة تحفة، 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 وأكلناها بعيش ومخلل كانت فظيعة، وما عملتش جنبها أي حاجة. تمام، فالأكل دوّة برضه بيأكّل وفيه ومغذي كمان، لإنِّك بتحطّي برضه فيه حاجات كتير مغذية، البتنجان فيه حديد، البطاطس فيها معادن وفيها فيتامينات، كل الأكل اللي إحنا بناكله دوّة برضه صحّي على فكرة. هو مش صحّي إن إحنا بنقليه، بس بتبقى فيه فايدة برضه يعني. عايزة تحطيه في الفرن تحمّريه في الفرن البتنجان والبطاطس، وبعد كده تحطيهم في الطاجن بتاعِك وتحطّي فيهم عليهم الطماطم أو الصلصة براحتك. أنا عن نفسي بصراحة باحب إن أنا أقليهم عشان بتبقى الطعم كده، يعني بتبقى الطعم حلو أوي. بُصّي شكل البطاطس حلوة أوي، جميلة، جميلة إزاي. أنا قُلت بقى أعمل لهم شكل فيها علشان يرضوا ياكلوها يعني، وبعدين الشكل دوّة بتاع البطاطس بيبقى حلو أوي، فسهل إن هُم ياكلوه. أول حاجة العين بتاكل قبل البُق، فهُم طبعًا لمّا يلاقوا الحاجة شكلها حلو ومُغري بالنسبة لهم هياكلوا مش هيقولوا لأ. طبعًا أنا باحمّر البطاطس أهو تحمير عادي خالص وما حطيتش عليها ملح ولا حاجة، لإن أنا هاحط في الطماطم ملح، فمش عايزاها تطلع حادقة يعني. التلاوش اللي وقعت دي هاحطها دلوقتي. هاكمّل بقية تحمير البطاطس بقى. تمام، أنا كده حمّرت البطاطس، هاخش بقى على البتنجان. أنا باحب أحمّر البطاطس الأول، بعد كده البتنجان، بعد كده الفلفل. أنتِ بقى واللي أنتِ حاباه، يعني عامةً عادي هو يتحط في الطاجن، بس لو بقليتِ البتنجان الأول البطاطس هتسمر، يعني لو أنتِ قليتِ البتنجان قبل البطاطس هتلاقي البطاطس لونها مغمق كده مش هتبقى حلوة، لإن البتنجان بيخلّي الزيت يغمق. كمان بُصّوا بقى لونه حلو كده، ما تحمّروش أكتر من كده عشان ما يبقاش نشف في الطاجن، تحمّريه أكتر من كده لو أنتِ مثلًا هتاكليه بتنجان مقلي كده وتقومي حاطة عليه دقة أو حاجة. لكن في الطاجن ما تحمروش أكتر من كده. نحط كمان الحطة التانية بقى وننجز كده مع بعضينا، أسرة مع بعضينا. بصوا بقى هعمل تكة حلوة قوي، قشرت التوم وهقوم محمراه كمان في الزيت، علشان أنا مش هسبك الطماطم، مش هعمل لها تسبيك. أنا هوريكم دلوقتي هعملها ازاي. كده أنا حمرت التوم خليته لونه مصفر، لونه أصفر كده، مش محمراه قوي يعني. أحمر الفلفل كمان. جربي تكة التوم دي هتعجبك قوي والله، هتبقى جميلة جدا. كده خلاص كمان الفلفل اهو. الفلفل الوحيد اللي مش بحب احمره قوي قوي، يعني بحب اخليه تبقى نكهته كده، بحب اخليه يبقى بيقطم يعني. بس الفلفل نار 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 بجد، فظيع. كده انا خلاص خلصت، يلا بقى نشوف هنحط الطاجن بتاعنا ازاي. اول حاجه انا بحب ارص البطاطس من تحت، شايفين شكلها حلو ازاي. تمام. رق بطاطس، رق بتنجان، رق فلفل. انا بحب احط الفلفل كله في النص عشان انا عندي
ابني صغير ما يجيش ايه لما اجي احط له يبقى انا عارفه هو الفلفل فين بالظبط، ما يبقاش واخد في الطاجن كله يعني، يبقى انا عارفه ان انا حاطه في النص، ابقى تاخر له شويه كده وهديله على قده. نكمل الطبقات بتاعتنا. والله شكل البطاطس مغري، حاجات بسيطه بتخلي للاكل شكل وطعم. انا بحب اخلي لكم كل حاجه كده واضحه خطوه خطوه، عشان ايه تعرفوا انا عملت ايه بالظبط. وبحب اكتر البطاطس والبتنجان كده بقى ليها طعم حلو. لكن احنا بنحب البتنجان اكتر من البطاطس على فكره. يعني هي المره دي كده انا حطيت البطاطس انا مقطعاها رقيقه، مش حاطه كتير يعني، بس طبعا عشان انا مقطعاها زي الشيبس كده فواخده ايه كانها كتير، انما البتنجان اكتر لان احنا بنحب البتنجان اكتر من البطاطس في المسقعه. هو في الطبيعي ان احنا بنحب الحاجات الحرشه اكتر يعني. والبتنجان بقى لو مخلل يا خرابي يبقى جميل قوي. هنا الطماطم اهي، ديت انا كنت سلقاهم وبحطها عندي في التلاجة، وقت ما عوزت تبقى عندي جاهزة على طول. تمام، واحط كمان معاها الثوم اللي انا حمرته في الزيت. تمام، شكله اهو مصفر اهو. تمام. هنحط بقى التوابل بتاعتنا، السبع بهارات، شوية ملح، ما تكتريش ملح عشان البتنجان يبقى مملح، ما تبقاش حادقة قوي. جوز الطيب حلو قوي، بيديها طعم حلو قوي. شوية كمون، وشوية كزبرة وخلاص على كده، كزبرة ناشفة عادي بيديلها طعم حلو برضو. تمام، نضرب بقى فقرة الدوشة، بس انا مش هدوشكم متقلقوش، مش هصدعكم يعني. تمام كده انا حطيت كل حاجة، مش هسبكها على النار، لان هي تعتبر الطماطم عندي نص تسبيكة، ان هي نزلت السوائل بتاعتها على النار، فانا يا دوبك ضربتها بس كده. وكمان كفاية الزيت اللي في البطاطس والبتنجان، فاحنا مش هنحط زيوت تاني. نظبطها بقى ونحطها في الفرن، واقول لكم بألف هنا والشفا لو جربتوا من الوصفة. ومع السلامة في رعاية الله.